هسه راح اوصف لك شكلي، انت سألي وانا اجاوب. عيونك شنو لونهن؟ عيوني زرقي خبلا، حتى من وراء عيوني العالم نظر قل. ذاك اليوم حياتي صاعد بالكية ووحدة قاعدة قبالي قامت تباوع على عيوني، نسيت تقول نازل، دوختها بعيوني. الله، زين شعرك شنو لونه؟ وشلون تمشطه؟ شعري لونه اشقر وطويل وسرح ويخبل، حتى ذاك اليوم شركات مال اعلان رادونا اصور اعلان على الشامبو وما قبلت. اي عافية لا تروح، ترى اني اغار عليك. والنوب يصير عندهم معجبات وياخذن منك. لا حياتي غير اموتك. ايش بيك الشقة وياك عمر انت. زين حبيبي، وجهك شنو لونه؟ وجهي ابيض ثلج صافي، حتى ذاك اليوم امي تيهت المراية قامت تباع على وجهي. كافي كاظم، شوقتني حبيبي، باكر ضروري اشوفك. لا لا عافية، باكر ما اقدر، عندي شغل. زين عقب باكر. لا لا حياتي اعذريني، هذا الاسبوع كله مشغول. شوف كاظم، صار لك سنتين توعدني وكل شي ماكو، والله مليت منك. شوف هاي الجمعة إذا ما تخليني أشوفك كل شي ينتهي بيناتنا. ينتهي شنو؟ حياتي وأنا بشلعاني قلب حصلتك. يلا حياتي، ها هي الجمعة نلتقي. هذا وين صار؟ هذا بس لا شاف نفسه حلو وقام يتفيك علي. صباح الخير. صباح النور. هلا. العفو، حضرتك مو نورس؟ اي نورس، بس انت وين تعرفني؟ انا كاظم. ايش بيك؟ يا كاظم. كاظم ابو الحب والغرام، الحب طول سنتين بنجاح ساحق. كاظم؟ اي كاظم. يعني انت كاظم؟ اي انا كاظم. هاي صاير بشكلك. ايش بي شكلي؟ ما بي شي شكلي. شعرك السرح وينه؟ هسه انا جاوبت على شعري. البارحة امي ما قاعد تخبز وشعره طويل سرح يخبل واحترق شعري. وجهك هذا وجهك ابيض ثلج جنة مراية، وينه؟ وجهي غير درجة الحرارة مو طبيعية وسومر من الشمس. عيونك الزرق وين؟ أنا جاوبت على عيوني. عيوني اكو وحدة عندنا جوارين عينها بالمكان، بعت عليها قالت يمه والله عليك عيوني تخبل. نمت قعدت الصبح شفت عيوني سود. سبحان الله سبحان الله. اي مو زين انقلبن سود، هم زين ما عمن. زين باوح كاظم، انا ما دام شفتك طبعا عندي موضوع جدا مهم وياك. قولي حبيبتي. كاظم انا متزوجة. شنو؟ وعندي 6 جهال. 6؟ وزوجي اذا درى بيك راح يموتني ويموتك، فاحسن شيء تمسح رقمي افضل الك والي. والحب؟ انت شكلك مال حب. شنو؟ لا ماكو شيء. باوح كاظم، انا متزوجة مو مال حب، يعني تصير مشاكل بيني وبينك. Bye bye. نورس نورس والحب كلهم كذابات ما عندهم وفاء.